Hello guys, welcome back to my channel. في هاد الفيديو غادي نهضر لكم على اللغة الإنجليزية وكيفاش قدرت نتعلمها بدون مدرس وبدون دروس بسهولة بسرعة وبأدنى جهد. يعني إلا كنتو بحالي ما غاديش عليكم ديروا بزاف ديال لي زيفور، فتبعوا معايا هاد الفيديو لأنني كنهضر على التجربة ديالي الشخصية. أول حاجة غادي نقول لكم بأننا غنخليو دو كوتي لي كور المملين، الأقسام اللي كان كيجينا فيهم النعاس، لي بروف دونجلي اللي كانوا صحاب وكانوا قباح وكاين فيهم اللي كرهونا في اللغة الله يسمح ليهم، و الكتوبة وكثرة القواعد وfrozen verbs وحفظ هادي وقرا هادي، هادشي كامل غنخليوه دو كوتي حيتاش اليوم ما جيتش نعلمكم ولا نقول لكم تعلموا بشي طريقة اللي غتحسوا بها بأنكم كتقراو. نو، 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 إلا كنتم معكازين بحالي كتكرهوا شي حاجة سميتها بحال une obligation ولا شي واجب خاصكم ديروه، تبعوا هاد لا فيديو لأنكم فريمون غتحسوا براسكم كتعلموا وانتم ما حاسينش، يعني كديروا شي حاجة كتعجبكم en même temps كتعلموا. تقدر تجيكم شوية bizarre ولا شوية غريبة، ولكن أنا اليوم غنركز لكم على الهوايات حيت أنا هادشي هو اللي développيت به l'anglais ديالي. je me suis concentrée sur الهوايات ديالي. دونك au lieu أننا نمشيو نديرو شي حاجة اللي ما كتعجبناش، نمشيو نديرو شي حاجة اللي كتعجبنا واللي غنستافدو منها. دونك أول حاجة غنهضروا عليها ولا أول هواية هي لا ميوزيك، هو أننا نسمعوا الموسيقى، كلنا كتعجبنا الموسيقى وكلنا كيعجبنا شي فنان أجنبي اللي كيهضر بالونجلي واللي كيغني بالونجلي وكنسمعوا ليه، يعني حنا لا شونسون ديالو سامعينها. واحد الحاجة اللي كنت أنا كنديرها وما كنتش كاع كنديرها باش نتعلم، سكو كنت كنجبد لي بارول ديال ولا lyrics ولا الكلمات ديال الأغاني اللي كيعجبوني. كنجبدهم وأنا كنسمع الموسيقى وأنا كنقرا لي بارول كوم سا، ماشي كتعجبني شي موسيقى غير هكاك واخا كيعجبني اللحن، مي باش نعرف لي بارول شنو كيعنيو. هنا كاينين في يوتيوب كاينين لي فيديو فيهم لا شانسون مطلوقة وفيهم لي بارول وفيهم حتى الترجمة ديالهم للعربية ولا الفرنسي ولا لأي لغة بغيتو، يعني أي لغة كتهضروا بها غديروا الترجمة ديالها. en même temps كتستمتعوا وكتحفظوا الأغنية ديالكم و en même temps كتعلموا ولسانكم كيتسلق، حيتاش فاش كتكونوا كتغنيو راكم كتهضروا بلا كتستعملوا لاكسون اللي كيغني بها المغني، واللي هي كيولي عندك لاكسون ديالك كديفلوبيه لي فراز كيوليو يجيوك ساهلين. أنا فريمون علمت بزاف بلا ما نحس. تعلمت شي جمل اللي ما عمرني قريتهم في شي بلاصة، rien à voir avec داكشي اللي قريت في المدرسة. أغاني، أغاني، أغاني. وتاني حاجة هي يوتيوب، كلشي كيتفرج في يوتيوب دونك مي كل واحد والميولات ديالو، يعني مثلا اللي كيعجبو يتفرج دي دوكيومونتير يتفرج فيهم اون انجلي، مثلا شي حاجة على الحيوان يتفرج فيها اون انجلي، تكنولوجي، شي واحد عزيز عليه الطبخ يقدر يتفرج اون انجلي ويدير واحد راه كيكونوا حتى لي سوتيتر الا قدرتوا ديروهم، كاينين بالعربيه كاينين بالفرنسي، واخا هما لي سوتيتر بالعربيه وانت كتفرج بالانجلي راه فريمون ما كتنفع في والو، حيت انا جربتها كنت كتعلم كيلكو مو. anyway أنا par exemple كيعجبني tout ce qui est make-up tout ce qui est fashion décoration بعض المرات cuisine. في الأول كنت كنتفرج je comprenais que dalle، كنت كنفهم والو، مي ما كنتش زعما كنتسوق حيتاش شنو كنبغي نتفرج في كيفاش كدير هي smoky eyes par exemple، كنشوفها كتهز بانسو ها كيفاش كدير وها كيفاش كدير، كنشوف ديكوراسيون ها كيفاش ديكورات ها كيفاش ديكورات، مي petit à petit كنبدا نفهم كلمة، من بعد كنبدا نفهم 2 كلمات، من بعد وليت كنفهم 3، من بعد وليت كنفهم فراس، حتى وليت كنتفرج وكنفهم. نقدر نقول لكم 99% ولا 98% ديال الهضرة كاملة، كيبقاو كيلكو مو اللي ما كتفهمهمش مي افيك لابيتود كتقدر غير من السياق ديال الكلمة كتفهمها. يعني هادشي كامل باش نقول لكم بأنكم يمكن لكم تتعلموا وانتم غير كتستمتعوا، أنا غير كنت كنتفرج في دي فيديو اللي كيعجبوني، يعني ميك اب، يعني شي حاجة اللي بوغ الناس إلا تبعتي المكياج راك ما غاديش تطفروا في قرايتك، الوغ كو نو، أنا كنت كنشوف دي فيديو ديال ميك اب وكنت كنتعلم لونجلي اي فريمون سا ما ايدي. تالت حاجة واللي ما كتطلب منكم حتى شي مجهود، وداك الشيء علاش كنقول لكم حبسوا لا فيديو دابا وهزوا تليفوناتكم دابا ورجعوهم في لونجلي. ملي كتبغي تتعلم شي لغة ديما كيقول لك خاصك تكون كتهضر بها ولا كتسمعها ولا كتشوفها. حنا ما كنسمعوش لونجلي بزاف الناس، ما كنهضروش بها بزاف، دونك نحاولوا حنا نونطوغيو راسنا بلونجلي، تليفون نديروه بلونجلي، بيسي نديروه بلونجلي، راه بحال الناس كاينين ما قاريينش وكيفهموا بزاف د الكلمات en français وكيستعملوهم، علاش؟ حيتاش كيشوفوهم بزاف. مثلا دونك نتايا ملي غتهز تليفونك au lieu أنك تمشي مثلا غادي
دير مثلًا تبرك على تيليشارجي، أنت عارف داك لو بوطون كتيليشارجي منه، يطلع لك download. أنت هاد الكلمة ملي غتبقى تشوفها وتعاود تشوفها وأنت كتقرا، غادي تعرف شنو كتعني. أول حاجة غتدخل لك في راسك، يعني أنت فين ما غتشوف ديك الكلمة غادي تعرفها، وحتى شي نهار إلا اضطريتي أنك تكتبها غتعرفها كيفاش كتكتب. يعني فريمون ça va vous aider بزاف واخا كتبان لكم شي حاجة بسيطة بزاف. رابع حاجة اللي هما les dessins animés ولا الرسوم المتحركة ولا ميكيات. ما عرفتش je sais pas pour vous mais أنا باقي كيعجبني نتفرج مرة في الرسوم. ماشي أي وحدين مي بون. وهاد الرسوم المتحركة كيكونوا ديستيني ولا موجهين للأطفال، يعني الفوكابولير ديالهم ولا فاصون كيفاش كيكونوا كيهضروا. أول حاجة الكلمة كتقال كاملة، وإلا كنتو كتفرجوا دي فوا في أفلام أمريكاني بيان سور راكم كتفرجوا فيهم، غادي تعرفوا بأن كاينين شي كلمات اللي كيسرطوهم، جملة كتسرط لأن سي لو لونغاج فاميليي بحال حتى حنايا. دونك كتجينا صعيبة أننا نتعلمو من ديريكتومون من ان لونغاج فاميليي. في الرسوم كيكونوا كيستعملوا لونغاج أول حاجة ساهل، تاني حاجة كيهضروا بشوية، ما كيسرطوش الكلمات، ما كيختصروش بزاف، أو ميم طون ممتع. أنا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف لي ليان ولا الروابط ديال كيلكو ديسانز انيمي اللي هما زوينين، أو ميم طون كتعلم معاهم. دابا غادي ندوز للبوان اللي كاملين عارفينه وكلشي كيقولوا لينا بغيتي تفهم لونجلي سير تفرج في لي سيري اون لونجلي. درتها في الاول مي ما كنتش كنفهم لونجلي اصلا بزاف، كنت عندي غير دي نوسيون دو باز او دي فيلم اون لونجلي، مي كنت فريمون كنت ما كنفهم والو كيلكو مو. كنتفرج غير في التصاور، يعني بعض المرات ما كتفهمش، كتشوف شي واحد كيبكي وانت بوغ توا تو سباس بيان، يعني في لي زيماج كلشي مزيان، مي في لو ديالوغ كتشوف شي واحد سوربري مصدوم وانت ما فاهم والو، جاي جالس كتفرج، كتحس براسك فريمون كتبزز على راسك. اون فوا كتبدا تحس براسك كتبزز تو فورس، راه ما غادي تتعلم والو، وراه غادي تكره ديك اللغة وغادي تكره كلشي. دونك انا شنو انا من تجربتي الشخصية ما كنعممش، شنو كنصحكم هو أنكم حتى تبداو ديفلوبيو شوية لونجلي، يعني كيما قلت لكم تبداو بالتليفون، تبداو لي شانسون اقراوهم وعاودوهم، بقاو تسمعوهم اون بوكل، دوزو لي ديسان انيمي، من بعد دوزو لي فيلم ولي سيري. وانا شنو كنصحكم واحد الحاجه واحده اخرى هو انكم تبداو بشي فيلم ولا شي سيري اللي كنتم عارفين واللي مفرجين فيه بليزيوغ فوا. باغ اكزومبل انا نقدر نقول لكم تيتانيك مفرجه فيه بزاف، ولا ليغالي بلوند مفرجه فيها بزاف. كنتفرج كنفهم الاحداث، يعني انا عارفه في ديك لا بيريود هما كيهضروا بيناتهم، هو مثلا تعصب انا عارفه علاش تعصب، جو سي بوركوا. اي فوالا بوتيت ا بوتي عاد تشوفوا شي دي سيري واحد اخرين. بيان سور كنهضر لكم ديروه اون اونغلي وديروا لي سوتيتر اون اونغلي، وهكا. الا كنتو مثلا فهمتوا شي جمله وما فهمتوش شي كلمه، ولا شي كلمه كتعاود بزاف وما فهمتوهاش، ديروا بوز باش تشرحوها في ديكسيونير في جوجل وترجعوا غادي تفهموا، يعني شرحوها اون انجلي ولا اون فرونسي ولا اون عرب كوم فو فولي. ومن بعد عاد دوزو لدي سيري واحد اخرين اللي كيكونوا شويه ساهلين، بحال مثلا هاو اي ميت يور مادر، غاسيب جيرل، ديسبريت هاوس وايفز. شنو عندنا اخر دي سيري اللي كيكونوا ساهلين؟ ذا بيج بانك تيوري و جريس اند فرانكي. هادو هما اللي عاقله عليهم دابا واللي هما ساهلين، كيكونوا Thanks a لونجلي lot اللي guys نستعملو for فيهم ساهله. watching. وكنتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم وتكون فادتكم، ولا عندكم دي بروبوزيسيون ما تنساوش كما كنقول لكم ديما تخليوهم ليا في لي كومونتير،